واحد من الناس طالب باسقاط محمد السادس. يا اخي المظاهرات راهي في كل مكان. خوتي خواتاتي، السلام عليكم، مرحبا بكم كاملين عائلة الياس حول العالم في هذا الفيديو هذا. المهم، واحد الجزائري ضرو راسو مسكين، قال لك علاش الشعب المغربي في هذه المظاهرات ما كيطلبش باسقاط الملكية في المغرب. سمعوا ليه وعاد نجاوبوه. واحد من الناس طالب باسقاط محمد السادس. يا اخي المظاهرات راهي في كل مكان. لماذا لا يطالبون باسقاط محمد السادس؟ المظاهرات كي تنوض عفويه، كل واحد شكون يسب، واحد يسب محمد السادس، الاخر يسب الاخر. normalement كيفاش يتفقوا جميعا على عدم المطالبة باسقاط محمد السادس ويكتفون بمطالب الصحة والتربية ولا؟ اول حاجه، السي الكرغولي الجزائري، حنا الشعب المغربي كنموتوا على ملكنا وكنحماقوا عليه. حنا نهار تزادينا كنعرفوا الله الوطن الملك. بالنسبة حنا بغينا الصحة والتعليم، حيت دوك الناس اللي صوتنا عليهم، الناس اللي ما واعيينش، اللي صوتوا ب 4000 6000 والمسائل، هما السبب في هاد الحكومة هذه اللي قهراتنا في الصحة والتعليم. داكشي علاش الشعب خرج يطالب بالصحة والتعليم والعيش الكريم. فهمتيني يا السي الكرغولي، السي الجزائري؟ اما حنايا عارفين سيدنا الله ينصرو كيخدم في المصالح الخارجيه، والحمد لله. داكشي علاش واحد لكم حنايا هنايا، الحمد لله، المغرب اقتصاديا هربنا عليكم، في البنية التحتية هربنا عليكم، في الرياضة هربنا عليكم سنوات ضوئيه. فاش ما بغيتو هربنا عليكم، فاش ما حبات الخاطر ديالكم المغرب هرب عليكم بزاف. والصحراء راه مغربية وغادي نديوها باش ما بغيتو. اللي تابعينا عليها نتوما سنين، راه حنا غير حضيونا حضيونا. اللي كتهمنا هو الله الوطن الملك. وحنا الشعب المغربي 40 مليون واحد، والله حتى كيتسطع على الملك ديالنا، اقسم لك بالله حتى كيموت على الملك ديالنا. حنايا الحكومه، حنا كنتقدوا الحكومة فقط. والله يطلق السراح الدراري اللي مشاو مظلومين، والله يهدي الناس اللي كيخربوا، الله يهديهم، حيت حنا ما كنطالبوش بالتخريب ولله الحمد. حنا باغيين مظاهره سلمية باش نبينوا لهم على الوعي ديال الشباب. ولكن الناس اللي كيديروا التخريب ما كيمثلوناش حنايا، ما كيمثلوناش، حيت كل واحد والعقلية ديالو. راه ماشي 40 مليون نسمه كلشي عقلية ديالو زوينه. كاينين الناس الخايبين هما اللي خربوا. وكنتمناو حنا من السلطات تاخذ جميع التدابير ديالها باش اي واحد دار شي حاجة كيخرب ممتلكات ديال الدولة اولا كيقيس القوات المسلحة ديالنا والعسكر وال gendarmes والبوليس، كيقيسهم كيأذيهم، كيأذينا حتى حنايا كشباب. علاش؟ حيت الامن الوطني راه كيحمينا حنايا. حنا الامن الوطني كنحبوه وكنقدروه، والدرك الملكي والعسكر والبوليس والمخزن البومبيه، اي واحد كيأدي واحد الواجب وطني كنحبوه حنايا. هادشي اللي كاين اخي الجزائري، والله الوطن الملك.